المشاهدين الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرة الأخبار أقرأها على حضراتكم من الفضائية الإريترية وأستهلها بأهم وأبرز العناوين. إصابة 13 مواطن بفيروس كورونا اليوم. دورة تدريبية لتطعيم سرطان عنق الرحم. التبرع بالدم في الإقليم الأوسط. غاز بروم تعلق شحنات الغاز إلى لاتفيا. مجلس النواب الأمريكي يصادق على قانون يحظر البنادق الهجومية. وارتفاع التضخم في أستراليا إلى أعلى مستوياته منذ أكثر من 20 عاماً. من العناوين إلى التفاصيل، أهلا بكم. أعلنت وزارة الصحة بأن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم في الإقليم الأوسط قد أظهرت إصابة 13 مواطن بفيروس كورونا، وكانت 3 إصابات من ججرت وواحدة من كل من فيلاجو وعداق حموس وزتزرات وعد أبيتو وأخريا وأباشاول وقشت ومايتشوهوت ودك أمحاري. في غضون ذلك شفي 7 مرضى كورونا في الإقليم الأوسط، وبهذا بلغ عدد المصابين بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 10,045، شفي منهم 9,805 وتوفي 103، فيما يتلقى 138 مريضا الرعاية في المستشفيات. وزارة الصحة 31 من يوليو لعام 2022. نظمت وزارة الصحة دورة تدريبية من 29 وحتى 31 من يوليو في العاصمة أسمرة لإطلاق حملة التطعيم ضد سرطان عنق الرحم. وهدف التدريب الذي شارك فيه أعضاء وزارة الصحة من جميع الأقاليم وضع برامج العمل وخلق فهم مشترك لحملة التطعيم التي ستجري في شهر نوفمبر القادم على مستوى البلاد. وأوضح مسؤول مكتب وزارة الصحة في إقليم عنسبة الدكتور كسة برهان سلومون، ومسؤول مكتب وزارة الصحة في الإقليم الجنوبي الدكتورة مانييل محرت آب المشاركون في التدريب أن التدريب هدف إلى القيام بجميع الاستعدادات من الأقاليم إلى إدارات الضواحي لإنجاح حملة التطعيم، وسيقومون بالتوعية والتعبئة اللازمة لتطعيم الفتيات من عمر 9 وحتى 14. من جانبه أوضح مسؤول البرنامج الوطني للسيطرة على الأضرار الجانبية للأدوية في وزارة الصحة السيد مولوغيتا رؤسوم أن التطعيم ضد سرطان عنق الرحم تطعيم آمن ظلت تستخدمه الكثير من الدول، وقد أجريت الاستعدادات اللازمة حول أسلوب استخدامه. وذكر منسق التوعية الصحية في وزارة الصحة الأستاذ سمارة تخلي أن 75% من الفتيات التي يتوقع تطعيمهن يتواجدن في المدارس، لذلك يوجد برنامج لقيام المدارس بالاستعدادات من شهر سبتمبر وتوسيع التوعية في أولياء الأمور. تجدر الإشارة إلى أن وزارة الصحة ستنظم في البلاد عامة في الفترة من 20 وحتى 25 من نوفمبر لعام 2022 حملة تطعيم ضد سرطان عنق الرحم الذي يزداد باستمرار لاكتساب الفتيات من عمر 9 وحتى 14 المقاومة المسبقة. أفاد بنك الدم الوطني التبرع ب6,800 كيس من الدم في النصف الأول من هذا العام في الإقليم الأوسط بموجب الخطة الموضوعة لجمع 12,000 كيس من الدم في السنة، وهذه الأكياس تغطي حوالي 57% من الخطة. وأوضح المدير الطبي لبنك الدم الدكتور يوهانس تخستي في الاجتماع الذي عقد في 30 من يوليو في تعداد كريستيان بحضور جمعية المتبرعين الطوعيين ومكتب التعليم في الإقليم الأوسط ومدراء المدارس أن المدارس هي المصدر الرئيسي للتبرع بالدم، وأن أكثر من 70% من الدم المتبرع به جاء من الطلاب. وقدم عضو وزارة الصحة السيد أمانييل جرمازيون شرحا حول متطلبات الدم الآمن، ودعا المعلمين ومدراء المدارس خاصة إدراك أهداف وفوائد التبرع بالدم والعمل لضمان توفيره. وذكرت رئيسة جمعية المتبرعين الطوعيين بالدم السيدة آلان برهي تنامي وعي المجتمع بأهمية التبرع الطوعي بالدم وتطور مبادرات الطلاب والمعلمين.
وكرمت في المناسبة 22 مدرسة ثانوية أسهمت بدور كبير لتنمية محتوى بنك الدم. من ناحية أخرى تبرع أعضاء الشرطة في الإقليم الأوسط ب170 كيس من الدم يوم 29 من يوليو، وأعضاء قسم الجمارك ب18 كيس من الدم. أعلن مكتب التعليم في مديرية حجات بأن أكثر من 600 طالب مشارك في الحملة التنموية الصيفية يقومون بأنشطة فعالة من 7 من يوليو. وأوضح منسق الحملة في المديرية الأستاذ جارس جهير برهانة أن العمل يشمل حماية التربة وحفظ المياه وإصلاح المجاري والسيول وبناء المدرجات والحواجز المائية ورعاية الأشجار والنظافة البيئية. في غضون ذلك أشادت مدير مديرية باراديجو السيدة ستوم سيد عمر بالمشاركة القوية لسكان عد سوغدو في نفير حماية التربة وحفظ المياه. وأوضح مدير ضاحية عد سوغدو السيد جرجيش تولده شتل أكثر من 3000 من الأشجار بالنفير الذي بدأ من شهر يوليو، داعيا إدارة المديرية اتخاذ مسؤولية حراسة شتول الأشجار. سيداتي سادتي، كانت هذه الأنباء المحلية. فاصل ونعود مع الأنباء العالمية، فابقوا معنا. على الصعيد العالمي، أعلنت مجموعة غاز بروم الروسية العملاقة أنها أوقفت شحنات الغاز إلى لاتفيا في التوتر بين روسيا والغرب بسبب النزاع في أوكرانيا والعقوبات الأوروبية غير المسبوقة على موسكو. يأتي هذا الإعلان بينما خفضت غاز بروم هذا الأسبوع وبشكل كبير شحنات الغاز الروسي إلى أوروبا عبر خط أنابيب نورد ستريم، مشيرة إلى الحاجة إلى صيانة التوربينات، بينما تسعى الدول الأوروبية إلى تأمين احتياطاتها لفصل الشتاء. وكانت روسيا قد خفضت حجم شحناتها مرتين في يونيو، مؤكدة أن خط الأنابيب لا يمكن أن يعمل بشكل طبيعي بدون توربين كان يخضع للصيانة في كندا ولم يرسل مجددا إلى موسكو بسبب العقوبات. تستورد لاتفيا الغاز الطبيعي المسال من السوق العالمية باستخدام محطة ميناء كلايدا في ليتوانيا، في حين تتصل خطوط أنابيب غاز البلطيق بالشبكات البولندية والفنلندية، مما يجعلها مستقلة عن عمليات التسليم الواردة من روسيا. أقر مجلس النواب الأمريكي قراءة أولى لحظر البنادق الهجومية والأسلحة نصف الآلية التي استخدمت في حوادث إطلاق نار كثيرة في الولايات المتحدة. وتم تبني النص الذي يؤيده الرئيس الديمقراطي جو بايدن في مجلس النواب بأغلبية 217 صوتا مقابل 213، لكن يبدو أنه سيبوء بالفشل في مجلس الشيوخ. وتتطلب قواعد الأغلبية المطلقة في مجلس الشيوخ تصويت 10 أعضاء جمهوريين مع زملائهم الديمقراطيين 50 لحظر البنادق الهجومية، لكن هذا الاحتمال غير مرجح لأن الانقسامات الحزبية كبيرة حول موضوع الأسلحة، ولم ينضم سوى نائبين جمهوريين إلى الديمقراطيين في اعتماد النص. وكان الكونغرس الأمريكي مع ذلك قد نجح سنة 1994 في تمرير قانون يحظر البنادق الهجومية وبعض المخازن عالية السعة لمدة 10 سنوات، وقد انتهت صلاحيته في 2004. ومنذ ذلك الحين ارتفعت مبيعات هذه الأسلحة التي يروج لها المصنعون على أنها بنادق رياضية. أظهرت بيانات مكتب الإحصاء الأسترالي ارتفاع معدل تضخم أسعار المستهلك في أستراليا إلى أعلى مستوياته منذ عام 2001 بسبب ارتفاع أسعار الوقود والمساكن. وذكر مكتب الإحصاء أن معدل تضخم أسعار المستهلك ارتفع خلال الربع الثاني من العام الحالي إلى 6.1% سنويا مقابل 5.1% في الربع الأول، ليسجل أعلى مستوى منذ الربع الثاني من 2001، في حين كان المحللون يتوقعون
يتوقعون ارتفاع المعدل خلال الربع الثاني إلى 6.2%. وأشار مكتب الإحصاء الأسترالي إلى أن الزيادة السنوية في مؤشر أسعار المستهلك هي الأكبر منذ بدء فرض ضريبة على السلع والخدمات. في النبأ الأخير قال مسؤولون إيرانيون أن عمال الإنقاذ واصلوا أعمال البحث عن المفقودين بعد أن تسببت انهيارات أرضية وسيول نجمت عن أمطار غزيرة في مقتل 53 على الأقل. في السياق صرح مهدي ولي بور رئيس عمليات الطوارئ في جمعية الهلال الأحمر الإيراني للتلفزيون الحكومي بأن هناك حوالي 16 شخصا في عداد المفقودين بعد فيضانات على مدى يومين اجتاحت 100 بلدة و300 قرية في 18 من أصل 31 إقليما في البلاد. كما أفادت وسائل الإعلام الإيرانية الرسمية بأن 8 أشخاص على الأقل لقوا حتفهم في انهيار أرضي ناجم عن سيول اجتاحت قرية إمام زاد داود شمال غربي طهران. وفي الإمارات أعلنت وزارة الداخلية بأن 7 أشخاص من جنسيات آسيوية لقوا حتفهم جراء السيول الأخيرة التي اجتاحت البلاد. مشاهدينا الكرام، ختاما للنشرة نذكر بالعناوين. إصابة 13 مواطن بفيروس كورونا اليوم. دورة تدريبية لتطعيم سرطان عنق الرحم. التبرع بالدم في الإقليم الأوسط. غاز بروم تعلق شحنات الغاز إلى لاتفيا. مجلس النواب الأمريكي يصادق على قانون يحظر البنادق الهجومية. وأخيرا ارتفاع التضخم في أستراليا إلى أعلى مستوياته منذ أكثر من 20 عاما. مشاهدينا الكرام، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية النشرة قدمناها لكم الفضائية. شكرا.